ويرجعوا الوعي تاعو، وان شاء الله الله عز وجل، انا ندعو في ربي سبحانه صباحا ومساء، ان شاء الله ربي يجعل وليدنا ريان جنود مجندين، parce que عندنا ثقة في ربي سبحانه، parce que ربي سبحانه ينصر الضعيف، ان الله ينصركم بضعفائكم. احنا المجلس هذا اللي رانا واقفين عليه، رانا عند خونا رابح، ان شاء الله باذن الله ربي سخر لنا جنود مجندين باش نصيبوا هذا الطفل عاجلا غير اجل، parce que كنا حابين يعيد معنا. Courage محمد. Courage محمد، courage. Courage كمل. ان شاء الله هذا ال message يوصلك، ان شاء الله باذن الله هذا ال message يوصلك وترجع هذا الطفل، parce que مازال ما دار لك والو، ما عندوش هذه الحيلة ولا الكراهية باش تديه ولا. Imaginez امام الله عز وجل يلتقي بك هذا الطفل، كل مظلمة تجيب اخيها يوم القيامه. هذا الانسان اللي ظلمته ولا درت به هذه العملة الشنيعة، يجي لك انت personnel تشوف فيا ويلحقك هذا الفيديو، يقول له ربي اساله فيما ظلمني. واش راك راح تقول الله عز وجل؟ تقول له داتني الدنيا، غواوني المشعوذين. توب الى الله، يوم لا ينفع مال ولا بنون الا ما جاء الله بقلب سليم. كل انسان اللي دار هذا العمل الشنيع، توب الى الله. هذه الدنيا ما كان والو خويا العزيز، شئت ام ابيت. النبي عليه الصلاة والسلام وعدنا، قال لك والله ستموت. ربي سبحانه ما وعدناش بالحياه، وعدنا بالموت. صافي، توب الى الله، ولي الله عز وجل، ورجع هذا الانسان لهذا الانسان البريء، parce que باش ربي سبحانه جعل له القبول، 8 69 ولاية جات عنده ومشات معاه وبكات معاه، راهو عنده قيمة مع الله. وحنا ربي سبحانه ابتلاه هذا الابتلاء حسب الايمان تاعو. بصح انا نوجه رسالة لهذا الانسان اللي دار هذه العملة الشنيعه، والله ما سهلة قاوتنا. وحنا على كانت عندك نيه باش تاذيه، ان شاء الله ندعو لك من هذا المنبر 69 ولايه، ان شاء الله ربي كيما استغليت القوة تاعك في الضعف تاعو، ان شاء الله ربي يستغل القوة تاعو في الضعف تاعك. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.